عليك نصر على أمير المحترم جناب محمد فنون حفظه الله والله يبارك خاص الجزائر الله ولا نحب يقوم بصلاة الحمد لله الله السلام عليكم يا الله والله أنا مساء الله يا رب العالمين والمصطفى الحمد لله الله يا الله إنت والنازلين كسر والله نحب يسترجعنا يا الله الله تر محبة المضي تدين المحبة المضي وينشر لي يا الله تر عاشق مني تدين عاشق مني الله أكبر بارك الله شكرا يا الله إن بصر الله عليه وسلم جنة يا الله يا الله دنيا رحمة يا الله آخرة رحمة يا الله يا الله مرة سيدي الله مسلم رحمة الله أركان مزال الله تدين رحمة يا الله يا الله أركان روحي سبحان الله إذا تفهم كاسنا يا الله يا الله سيد شهادة يا الله إنت الله مقبول بندر الله إذا دواركم من الله حد ركوب من الله أركان روحي سبحان الله يا الله مجاهدين أركان إذا دواركم يا الله پردسر دواركم من الله يا الله